أيها المسلمون
والتقدير بتفسير دقيق وبيان بليغ حسبا للنزاع والقطيعة والبغضاء بين الأقرباء وضمانا لأصول الحق وافيا للضعفاء. وتأملوا كيف ابتدأ ربنا تبارك وتعالى آيات المواليد بقوله تعالى: يوصيكم الله في أولادكم، مما يدل على أن الله تعالى أرحم بعباده من الوالدين، حيث أوصى الوالدين بأولادهم مع كمال شفقتهم عليهم. ثم ختم سبحانه وتعالى ذلك بقوله: آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فلو رد تقدير الإرث إلى عقول الناس واختيارهم لحصل من الضرر ما الله به عليم لنقص العقول وعدم معرفتها بما هو اللائق الأحسن في كل مكان وحال. ثم تأملوا كيف ختم سبحانه وتعالى آيات المواليد بقوله تعالى: تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم، ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب أليم. فأحكام الميراث أحكام تعبدية توقيفية بينها الله تعالى بيانا شافيا كافيا، وأي تقسيم أو تبديل في أحكام المواليد يبوء صاحبه بإثمه. وفي صحيح مسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقال للشاة الجلحاء من الشاة الحمراء. فاتقوا الله يا أولي الألباب وأدوا الحقوق الواجبة والآداب، فإن نفعها يعود إلى المكلف بالأجر والثواب والسلامة من الإثم والعقاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد فاتقوا الله عباد الله حق تقواه. أيها المسلمون، إن الله تعالى قسم المواريث وأعطى كل ذي حق حقا، فقال تعالى: للرجال نصيب مما ترك الولدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. فنصيب الوالد حقه الله له يحكم الحرمان الورثة أو بعضهم من حقهم أو عدم تمكينهم من حقهم أو التأخير والمماطلة في أداء حقهم، كما يحكم التحايل عليهم لدفع من التنازل عن نصيب من الميراث أو شيء منه، وهذا يحدث للضعفاء من الورثة كالمرأة والطفل والشيخ الكبير. ومن الخطأ في قسمة الميراث أن بعض الأوصياء يتصرفون في التركة ويقسمونها بالاتفاق والتراضي بينهم دون حصر وافد التركة ولا تقسيم وفق ما نص عليه في القرآن، وهذا قد يؤدي إلى ظلم بعض الورثة وأكل حقوقهم. فاحذروا حفظكم الله من التحايل في قسم المواليد وتوزيع أموال الورثة بالباطل، وعليكم بالتعاون على منع التعدي على أموال اليتامى والضعفاء من الورثة ونصح المعتدي وتذكيره وإبلاغ الجهات المالية بشأنه لكفه عن ظلمه. فارجوا عباد الله مما افترض الله لكم من أموالكم، واحذروا من القطيعة بين الأهل والأرحام، فإن ذلك من كبائر الآثام. فالأخ قد يهجر أخاه والولد قد يعق أمه وأباه بسبب عرض من الدنيا زائد، والرحم معلق بعرش الرحمن. تقول من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله. فاتقوا الله ربكم وأنتم محمدون أنفسكم قبل أن تحاسبوا. عباد الله، صلوا وسلموا على من أمرنا الله عز وجل بالصلاة والسلام عليه. فقال تعالى في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على
على عبدك ونبيك محمد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأمهات المؤمنين والصحابة أجمعين وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، وأدم على بلادنا نعمة الأمن والإيمان والرخاء والازدهار يحمي ومنه. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك. اللهم وفقه ولي عهده، اللهم وفقه ولي عهده أمير محمد بن سلمان. اللهم وفقهم واخذ بأيديهم إلى البر والتقوى يا حي يا قيوم، واجزهم اللهم خير الجزاء. اللهم واحفظهم من المنافقين على حدودنا يا حي يا قيوم. اللهم احفظهم وسددهم وانصرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم والطف بإخواننا المستضعفين في شتى أنحاء المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا غيثا مجيدا هنيئا مريئا طبقا سحا مجللا عاما نافعا غير ضار عاقلا غير عاقل يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا الغلا والوباء والزنا والزلازل والمحن يا حي يا قيوم. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر. الله يعلم ما تفعلون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، إقام الصلاة، إقام الصلاة. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. السلام